كتعرقل اشغال اللجنه. اعتقل ولا ما اعتقلش؟ سمعتي ولا غادي هذا غنعتقلك. علاش ما جيت؟ انا مواطن، عندي الحقوق ديالي نتكلم عليها. انا عندي ما حد، انا كنتكلم على الحقوق ديالي. فين هو ديال الشرطة الاداريه؟ عيط عليها يا سيدي. غنديروا محضر مشترك غنوقعوا فيه عرقله اشغال اللجنه. اي الله يسخر يا سيدي. انت دير المسامر هنايا، هاد المسامر ديرهم هنايا. انا اللي داير هاد الشيء، هاد التروطوارات وهاد الشارع كل اللي مسدود وهاد الريبيات، ما شفتوش؟ بان لكم غير هاد العبد الضعيف. لا، ما شكون انت؟ فين خلا؟ شكون انت؟ انا اني بشر حبس مثلكم. الصوت ديالك، اش تزيد؟ اخ، انت جبدتي مني انتفاضة شي الدم ديالي. شكون انت بالسلام؟ انا بشر عادي. ادخل سوق راسك. انا دخلت عليك، انت اللي خرجتيني من داري. كيفاش خرجت هذا ملك عمومي؟ سير تكمش، سير تكمش. علاش تنتكمش؟ حيد من خرج العينين. ما تخرجت انا، راني زاد عليا انا بحالي خرجتني. بلاتي بلاتي، نضرب معاك. ملي نجيو ندق عليك في دارك خرج لي، هذا ملك عمومي، حيد داكشي، حيدو. حيدوا سيدي. سير للمحكمة الادارية وسير للقضاء. والله لا خليتها تزبل، والله لا خليته بالله. وحلف بالله حيدو شي بلاصة. والله تنحيدو. كان مشروع ملكي تحيدو، غتمشي للحبس. نحيدو سيدي، ما خدامش ليا هاد الشيء. سمعني واحد القضية. غنخلص ضريبة ومرابحه وتجارة وكل شيء ولوائح اشهاريه. حيد حيد دابا تتقبتي العود وفيكسي شي فيكسي. شوف اسيدي. شوف، كنضربك بالقانون، تصنت ليا. انا تندوي معاك بالقانون تاعي دارني. الا كنتي تعرف القانون، انا غنتابعك بالقانون. يعني مرحبا. عرقلات الاشغال ديال اللجنه، يلاه نتحرك. تفرج اسيدي، تحرك، دير اللي بغيتي دير. صور شي صور. فوت تصور ليه اسيدي، ما عنديش البطاقه، ما هزاش انا، هاي سميتي وكنيتي معروفه، كاش مشينا على علا. شوف شوف، اتحمل المسؤولية الهضرة ديالك. اي نحمل، والله ما نكذب، الا نكذب راني ولد الزنا. ويا قلة الحياة هذه. انت معرض البشر للخطر وفي قلة الحياة. انت لا البشر، كنت تكون خدام، انت كون والي، كون ماذا بك، الله يهديك. حيدو حيد حيد حيد، نعيطوا للبوليس تيك. حيد هذيك، حيد حيد صافي، حيد حيد، اضربها، حيد، اضربها بس. حيد حيد، اضربها بالمصير. غادي نوريه.